ليس عليكم جناح ليس عليكم جناح أن تبتغوا أن تبتغوا فضلا من ربكم فضلا من ربكم فإذا أفضتم فإذا أفضتم من عرفات فإذا أفضتم من عرفات فإذا أفضتم من عرفات من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك
لهم نصيب مما كسبوا نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب والله سريع الحساب والله سريع سريع الحساب